السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إخواني الطلبة. اليوم إن شاء الله غنشوفوا des exercices sur le bilan. Donc نشوفوا واحد l'exemple قال لك la situation patrimoniale de l'entreprise Fdala se présente comme suit. عطاونا هاد لو طابلو هذا في هاد لي زيليمون هادو et leur montant. عندك bâtiment 300 000 dirhams, mobilier de bureau 30 000 dirhams, matériel de bureau 10 000 dirhams, matériel informatique 20 000 dirhams, marchandises 40 000 dirhams, clients 16 000 dirhams, banque 35 000 dirhams, caisse 4 000 dirhams, capital 355 000 dirhams, emprunt 60 000 dirhams et finalement fournisseur 40 000 dirhams. Donc, attendons les éléments هادو قلنا travail à faire, présenter le bilan de la société Fdala au 1-1 2019. Donc, ملي تنشوفوا le 1-1 2019 par exemple, donc le 1-1N, خصنا نعرفوا بأن هذا الأمر كيتعلق بلو بيلون دوفيرتور. واحد بيلون دوفيرتور اللي ما كتكونش فيه الريزولتا. Le 1-1 ما كتكونش فيه الريزولتا. هذا سي لو بيلون دوفيرتور. لو بيلون دو كلوتور اللي كيكون في الاخر العام 31/12 كتكون فيه لو ريزولتا، يعني خصنا نحسبوا لو ريزولتا. البيلون ديال الاول العام راه خصنا نلقاو قد لاكتيف قد الباسيف. اما بالنسبه لاخر العام كنلقاو واحد ديزيكيليبر، غالبا كنلقاو واحد ديزيكيليبر. هذاك الديزيكيليبر يا اما كيكون بوزيتيف يا اما كيكون نيجاتيف. العلاقه اللي نحسبوا بها الريزولتا في الاخر العام كنديروا لاكتيف مع الباسيف. الا خرجنا نيجاتيف كنكتبوا الريزولتا في الباسيف في الفينانسمون بيرمانون بلو سين موان. الا كانت نيجاتيف كنديرها بلو سين موان، والا كانت بوزيتيف كنديرها بلو سين بلس. دابا نشوفوا هذا البيلون هذا قال لك هذا بيلون ديال لوفيرتور، يعني ما غنلقاوش فيه الريزولتا. دونك نحاولوا نشوفوا هذا البيلون هذا، نصاوبوا البيلون ديال لونتربريز Fdala لو 1-1 2019. دونك هذه هي لا ستركتور دو بيلون. دونك هذا كيفاش كنرسموا لو بيلون، كنديروا لاكتيف مونطون باسيف مونطون. دابا نشوفوا لي ماس دو بيلون. عندنا اول حاجه لاكتيف ايموبيليزي، هذا كي ريبريزونت دي زومبلوا ستابل، يعني لي زومبلوا اللي لا ديوري دو في ديالهم كبر من عام. نلقاو فيه بالنسبه لونتربريز Fdala باتيمون، هذا الباتيمون بلو مونطون ديال 4000 درهم. نلقاو فيه من بعد موبيليي دو بيرو، هاد الموبيلي دو بيرو 30000 درهم يعني 30000 درهم. من بعد نلقاو ماتيريال دو بيرو ب 10000 درهم، اي ماتيريال انفورماتيك ب 20000 درهم. دابا غنكونوا سالينا لاكتيف ايموبيليزي وغندوزو لا كلاس 3 لاكتيف سيركولون. هاد لاكتيف سيركولون فيه لي زومبلوا موان دان نون بيان موان 12 موا، يعني لي زومبلوا كي سيركول، يعني ما كيبقاوش واحد المده طويله في الشركه. بالنسبه لونتربريز Fdala غنلقاو فيها مارشانديز ب 40000 درهم، وغنلقاو فيها كليون ب 16000 درهم. سالينا دابا لاكتيف سيركولون بالنسبه لونتربريز Fdala، غندوزو لا تريزوري اكتيف. بالنسبه لا تريزوري اكتيف عطاونا هنا بنك ب 35000 درهم وكاس ب 30000 او 300000 درهم. بونك وكاس وبيان لا تريزوري اكتيف راه هما لي ديسبونيبيليتي، يعني الفلوس اللي موجودين عندي. من بعد غندوزو الباسيف. الباسيف فيه لو فينانسمون بيرمانون. ايسي بالنسبه لونتربريز Fdala عطاونا لو كابيتال. الكابيتال ب 355000 درهم. لومبران ب 60000 درهم. دونك لومبران il représente une dette à long terme، يعني واحد لا ديت اللي العمر ديالها كبر من 12 شهر او كبر من عام. لومبران دائما كيكون في الفينانسمون بيرمانون. من بعد عطاوني عندي لو باسيف سيركولون. دونك عطاوني فيه هنايا دونك سي لا كلاس 4. هنا سو سون لي ديت ا كور تيرم. الفورنيسور ما يقدرش يصبر عليا اكثر من عام، دونك كنديرو في لو باسيف سيركولون في لي ديت هادو سي سون دي ديت دو كور تيرم. هنا الثمن ديالو 40000 درهم. دابا غنحسبوا التوتال. لا تريزوري باسيف ما عطاونا فيها حتى شي مونطون. من بعد غنحسبوا التوتال. اللي حسبنا المونطون ديال لاكتيف غيعطينا هنا 455000 درهم، وإلا حسبنا المونطون ديال الباسيف غيعطينا 455000 درهم.
دونك كما كتلاحظوا معايا ان لاكتيف دائما خصو يكون يساوي لو باسيف، وهذا سو لو بيلون دوفيرتور ما تلقاوش فيه لو ريزولتا. ان شاء الله في لي زوتر فيديو غنشوفوا لو بيلون دو كلوتور اللي غنلقاو فيه لو ريزولتا. ديسي لا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا شويه، وكنتمنى انكم تبارطاجيو وتلايكيو هذا الفيديو مع اصحابكم، وتبارطاجيو مع اصحابكم، وديروا لابوني للقناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.